السلام عليكم. حاب نهضر لكم على ال passerelle تاع سعيد حمدين اللي جاية قدام ال siège تاع l'AADL. انا نعتبرها passerelle، اجمل passerelle اللي شفتها لحد الان. passerelle شابه، l'avantage تاعها احترمت ذوي الاحتياجات الخاصه، c'est des rampes. وثانيا من الناحية الجمالية شابه، جاية courbée، métallique، وماهيش encombrée بزاف كيما شفتوها. انا جزنا عليها درك بصح.